الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 22 من يوليو. يواصل الجيش الروسي عمليات التقدم في جبهات بوكروفاسك، زابوروجي، خاركيف، سومي وكراماتورسك. العمليات مستمرة، والجيش الروسي تمكن من السيطرة على إحدى القرى في جبهة بوكروفاسك. العمليات تواصل الضغط قدر الإمكان، فيما الوحدات الأوكرانية تحاول تنفيذ بعض الهجمات وبعض عمليات التسلل. تابعوا التفاصيل في هذا الفيديو حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة. ولنبدأ مباشرة باتجاه بوكروفاسك. أحبائي، أتمنى مشاركة الفيديو عند الانتهاء من مشاهدته. بدون دعمكم القناة لن تستمر. احفظوا هذا جيدا، ضعوا هذا في بالكم دوما لتساعدوني على أن تكونوا جزءا من نجاح هذه القناة. في بوكروفاسك الوحدات الروسية تمكنت من السيطرة على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تظهر أمامكم. هذه المنطقة تضم هذه القرية أوليفي والكامل المساحة الموجودة في محيطها حتى وصل إليها الجيش الروسي. عمق التقدم للوحدات الروسية كان 3 كيلومترات وصولا إلى هذه القرية، وبعرض نحو كيلومتر. القوات الروسية عملت على اختراق التحصينات التي تشاهدونها هنا. هذه التحصينات، الخط الأزرق يرمز إلى خنادق مضادة للدبابات، اللون الأبيض يرمز إلى أسنان التنين، ولون الزهري يرمز إلى أسلاك شائكة. تحصينات مختلفة كانت تحيط بالمنطقة هنا مع مدخل وحيد. تمكنت القوات الروسية من تجاوزه والسيطرة على هذه المنطقة، إضافة على نقاط دفاعية كانت تتمركز بها الوحدات الأوكرانية في هذا الاتجاه. كما تلاحظون الآن الوحدات الروسية تعمل على أمر هام للغاية، وهو استكمال السيطرة على كامل هذا الجزء. يعني كما تلاحظون يوجد هنا خط دفاعي كبير، تحاول القوات الروسية على طول المنطقة هنا ووصول هذا الجيب السيطرة على كامل هذه المساحة. القوات الأوكرانية المنتشرة وسط هذه الدفاعات هي محاطة بهذه الدفاعات، وبالتالي يعني أحيانا قد تكون عملية خروجها ليست بالسهلة. فإما أن يحاولوا الصمود قدر الإمكان، ربما لاحقا تقوم القوات الأوكرانية بفتح الطرق، بمنع الحصار وإلى آخره، أو يضطروا إلى الانسحاب. لذلك علينا أن ننتظر كيف سيحصل كل هذا. أما فيما يتعلق بالعمليات بجبهة زابوروجي، فبعد التقدم الذي أحرزه الجيش الروسي مساء أمس نحو بافليفكا في هذه المنطقة، واصل الجيش الروسي نشاطه نحو الغرب، مسيطرا على هذه المساحة باللون الزهري. كما تلاحظون عمق التقدم للوحدات الروسية هنا كان كيلومترين بامتداد 2.76 كيلومترا. العمليات الروسية مستمرة، والهدف ربط مناطق السيطرة التي حصلت بالأيام السابقة في هذا الاتجاه في 19 من يوليو في هذه المناطق بمناطق السيطرة الجديدة على كامل هذه المساحة. وكما تشاهدون هذا الشهر كانت القوات الروسية قد تحركت بشكل كبير في هذه الجبهة، مسيطرة على هذه المنطقة. لذلك العمليات اليوم ضغط كبير. الأوكران يركزون هجماتهم في هذه المنطقة الموجودة على طول النهر، فيما الوحدات الروسية تركز نشاطها من ستيبنوهيرسك وصولا إلى كامل هذه المنطقة. والهدف هو سحب المجموعات الأوكرانية من المنطقة هنا بدل الهجوم إلى نشرها هنا للدفاع، رغم أن الأوكران لديهم قوات كثيرة في هذه الجبهة. الأمر الآخر دفع القوات الأوكرانية بدلا من مهاجمة المنطقة هنا باتجاه بيلوريا ليفسكي مالاتوكماشكا وباتجاه ليابول، دفعهم لحماية هذه المساحة الموجودة، يعني حماية غربي مدينة أوريخيف وكامل هذا الخط. لذلك يجب أن نراقب إلى أين ستؤول الأمور. هناك خط إمدادات هام يأتي من مدينة زابوروجي مرورا بكاميشوفاغا وصولا إلى أوريخيف. ربما الوحدات الروسية لديها هدف بقطع خط الإمدادات هذا والتوجه نحو المنطقة هنا. لذلك هي معركة معقدة، معركة مفتوحة، يعني لا يمكن حسم الجدل إلى أين يريد كل طرف التوجه. أما على صعيد العمليات العسكرية باتجاه كراماتورسك، الوحدات الروسية تعمل باتجاه ميكوليفكا، وقد تمكنت القوات الروسية من السيطرة على هذه المساحة باللون الزهري. كما تشاهدون
هذه المنطقة التي تقدم إليها الجيش الروسي على كامل هذا الامتداد هي بعمق تقريبا نحو كيلومترين وربع في هذا الاتجاه كحد أقصى، بامتداد كيلومترين ونصف في هذا الاتجاه، فيما توسعت المنطقة الرمادية لتشمل هذه المساحة كما تشاهدونها أمامكم. هذه المنطقة يعني القوات الروسية جنوب بيسكونيفكا وإلى الغرب من كريفالوكا تحاول التقدم قدر الإمكان، تريد الوصول إلى ميكولايفكا. دعوني أذكركم الأوكران لديهم قوات في ميكولايفكا بشكل كبير، أرسلوا تعزيزات في وقت سابق إلى هذا الاتجاه، ويحاولون قدر الإمكان شن بعض الهجمات المضادة في هذه المنطقة، إلا أن المبادرة هي بيد القوات الروسية سواء باتجاه ريو إلكسندريفكا أو باتجاه ميكولايفكا هنا. أما على صعيد العمليات في جبهة ليمن والمنطقة المحيطة، هنا نتحدث عن عمليات للقوات الأوكرانية حيث تحاول الضغط باتجاه يامبيل وباتجاه ديبروفا، تحاول قطع الإمدادات عن القوات الروسية الموجودة في كامل هذا القطاع، تحاول السيطرة على هذه المنطقة. هذا يعطيهم يمكن قول قدرة على المناورة أكثر في اتجاهات اليمن. إضافة إلى ذلك تواصل الوحدات الأوكرانية تنفيذ عمليات مكثفة في هذه المنطقة الرمادية في محاولة لاستعادة السيطرة عليها، إلا أنه في الجهة الشرقية مدينة اليمن المبادرة بيد القوات الروسية هي من تضغط نحوها. أما على صعيد العمليات باتجاه فولشانسك، فقد تمكنت الوحدات الروسية من توسيع نطاق السيطرة هنا باتجاه بيليكولودياز، سيطروا على كامل هذه المساحة باللون الزهري. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ نحو كيلومتر ونصف بامتداد نحو أقل من 3 كيلومترات على طول النهر شرقا وغربا. تتحرك الوحدات الروسية بين هذين الطريقين الرئيسيين، وبسيطرة القوات الروسية بالأمس على فولوخيسكي، القوات الروسية تنفذ هجمات مكثفة على طول هذه المناطق وما بينها. وهذا أمر هام للغاية بالنسبة للجيش الروسي أن يكون قادرا على تنفيذ هذه الهجمات وسط عملية ضغط كبيرة ينفذها في هذه المنطقة. لا تزال هذه المنطقة رمادية، الأوكران يحاولون على امتداد الكيلومترات العديدة المناورة ضمن هذه المنطقة وفي داخل فيلتشا في هذه البلدة، الحفاظ على مواقعهم، منع الجيش الروسي من السيطرة الكاملة عليها، فيما الوحدات الروسية تواصل نشاطها نحو هذه المناطق، تريد السيطرة على خط البلدات الموجود هنا بالتزامن مع العمليات الموجودة في هذا الاتجاه للسيطرة على كامل هذه المساحة وتأمين فولشانسك بشكل كبير. أما على صعيد العمليات في اتجاهات سومي، فنعود مجددا إلى سومي باتجاه إولانوفي، حيث دخلت الوحدات الروسية من الجهة الشرقية إلى البلدة، سيطروا على كامل هذه المنطقة باللون الزهري. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ نحو الكيلومترين بامتداد كيلومتر ونصف. فرض الجيش الروسي سيطرته هنا، وما كنا نتحدث عنه بالأمس أن الجيش الروسي يبحث عن اختراق للجهة الشرقية لهذه البلدة والجهة الجنوبية الشرقية. بات اليوم الجيش الروسي موجود على هذه الطرق المؤدية إلى داخل البلدة وعلى طول أحزمة الأشجار هنا، وتعمل القوات الروسية على استكمال السيطرة على إولينوفي وما لها من أهميتها. أحبائي، هذا كان كل شيء. أعود أطلب من حضرتكم دعم كبير للقناة، مشاركة مكثفة. بدون دعمكم القناة لا تكبر، لا تتوسع، لا تنتشر. لذلك أتمنى أن يقول دعمكم بشكل كامل. شكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.